سلام البنات، اخيرا سقدنا الشورى اللي كنا نوجدوا فيها مع بعضنا لمدة ايام. هذوما les valises. Bon، القش اللي وجدناه كامل طبقناه هنا وحطيناه بالدبله، يعني نسيت ما صورت لكمش présentation تاع la valise ب les mallettes نتاعهم. Bon، دوكا نفوتو ال cosmétique، كيفاش كنا نوجدو فيه. هنا كل صباط درنا له وحده هكا l'emballage تاع كل يوم، ال quotidien. هنا ال cosmétique، كنت شرحت لكم في فيديو سابق كيفاش نستعملوا هذا الكيراتين به بال masque nettoyage de peau. هذا la marque باشيكا. حتى ال sac نتاعها. Bon، درنا الحديد. هنا عندنا service قهوة حليب. OK، هنا شوية maquillage، l'appareil. Bon، هذا ال cadeau للعريس، شوية cosmétique ناشف وسجاده. هذوما ترامس بالبلاطو تاعهم، يعني تحت منهم هذا service تاع jus، وريته لكم في فيديو سابق. هنا شوفوا، كون لاحظوا انه العروس تبازي beaucoup plus على ال cosmétique، على اللبسه اللي تخصها، حوايج تاع الدار. هذيك le temps ان شاء الله بشوي بشوي حتى يديروهم. نلمو ديما على كل حاجة و la marque تاعها. Bon، هادو حوايج تاع ال salle de bain. السلة هذه كان وريتها لكم في فيديو من قبل كيفاش درناها، كانت سله سعفه وغلفناها بالساطا والذبله. حوايج الدوش كامل درناهم مع بعضهم. نهتموا ايضا ب les couleurs كي تحبي تجمعي، par exemple même la marque ما تكونش مع بعضها، mais مثلا هذو كامل في ال rose باش ما تكونش عندنا تلوث بصري كي تخلطي ال rose مع ال bleu. لا، ماذا بينا السلة كيما هكا كامل تكون في ال rose. وهذا روبو غلفناه على شكل cadeau. هذه وريتها لكم في فيديو كيفاش قصيتها برك ولصقتها ب super glue. خدموهم خير من اللي تجيبي وتلصقيهم تاع البيع، هكا يكونوا عيانين. هذه ال corbeille اللي درت لكم عليها فيديو من قبل، شفنا كيفاش حضرناها مع بعضنا، كانت بتاع ال matelas ودرنا لها l'éponge ال satin، كيفاش كانت simple دركا مدت منظر هايل. هذو من الحوايج à chaque fois نحطو كا des fleurs باش نديرو بها امل الفراغات وتمد منظر جيد. هذا المنظم كومونديناه يلم حوايج ال cosmétique، الحوايج الصغار، الحفايس الصغار هذم تلميهم في منظم كيما هكذا. يعني الثمن تاعها ماشي غالي بزاف، غير 250. اعتذر ان كانت الاضاءة ناقصه شوي، لانه شوية مع الضغط تاع العرس ما صورت لكمش من قبل، بس وعدتكم اني نصور لكم الشوره كي تخلص، وباذن الله اني وفيت بوعدي. Bon، هذا كيفاش لمينا في المنظم الحفايس الصغار كامل حطيناهم هنا. OK، هذه la marque نيفيا بعد l'emballage، ما خليوش le cœur هذاك كان مغلوق، اللي كان شفتوه في تاع القناة كانت هذا هو ال profil تاعها. بس حنفتحوا القلب هكا ونوريو à chaque fois، نوريو الحاجة باش تكون bien présentée. هذوما يتكراو présenter فيهم حتى هما الحوايج تاع ال cosmétique. نلمو ديما la marque تكون مع بعضها. شوفوا هذا القطن كيف حطيناه تاع اللي باش نديرو بيهم les masques الوجه ونديرو بيهم nettoyage de peau. شوفوا ال coton-tige كيفاه نديرو. تحطيهش هكاك في la boîte directe. هذه السلة ثاني نحطو فيها les pinceaux. Les pinceaux ما تخليهمش في les boîtes، نبريزونتيوهم بالطريقة هذه. OK، نكملوا مع بعضنا شوية الصابت، نلمو حوايج الشتا كامل مع بعضهم، les babouches، ال godasses. OK، هذا الصباط وريته لكم من قبل je pense مع ال sac تاعو. هنا les sandales، صباط deuxième. OK، هذا ثاني عندنا babouche صندالة ال sac نتاعها، هذوم هكا جمعناهم مع بعضهم. هذا ال sac والصباط نتاعو. هذوم ثاني sac. كاينه واحد العفسة هايلة حبيت نعتها لكم. هنا عروستنا رايحة عند القبايل، درنا لمسه قبائليه. هو الفراش هذا مطروز بطرز بربري تاع السرير، يجي درا وزوج مخاد مع الحاف نتاعهم هذا تاع القبايل. كومونديتو من تيزي وزو ب1,300,000، وصلني التوصيل كان ب100,000. نشكرهم ناس تيزي وزو بزاف، خلاص يعطيهم الصحة. هذه يسميوها الملحفة، هذا هام المخاد، وحطيتهم في سعفة تاني تاع القبايل، هذه la housse نتاعهم، ودرنا بصمة قبائلية. تحية للناس القبايل كامل وللشعب الجزائري كافة. OK، نكملوا مع بعضنا. هنا عندنا قفطان simple، نعرفوا ناس العاصمة يحبوا الحاجة ال simple بزاف، الثقل الكل عندنا حناش في الشرق. Bon، هنا la présentation تاع المناشف. نحيو la boîte. شوفوا البنات، jamais تخليو par exemple هو يجي به بالغلاق تاعو، ما تنحيو نتوما هذاك الغلاق، نديرو ال papier cellophane ونديرو الدبله هذه تشريها من عند ال mercerie، تقسمي برك بالمقص وديري ب super glue، تكون هكا bien présentée، خير من اللي كانت في la boîte نتاعها مغلوقه ما على بالهم واش كان. D'accord، هكا تكون افضل. هذا ال rideau تاع la chambre. هذوما دراوات. Bon، يجي drap و la housse وزوج مخاد دخلانيين وزوج من الفوق. عندها واحدة اثنين، هذوما ثاني مناشف. هذايا تاع القماش اللي يجي فوق الفراش. OK، من بعد ان شاء الله كي نفرشو نوري لكم كيفاش جا ال rideau اللي خيطناه. هذا ال sortie de bain، même هذا جا drap و la housse. دركا نعطيكم الفراش هذا تاع المغاربة. الفراش هذا سلعه شريناها من سوق هراس. هذا القماش من النوع الرفيع تاع المراركه. هذا المتر تاعو برك ب400. نعطيكم حتى الاثمان، يعني العرايس ان شاء الله اللي يحبوا يوجدوا تكون عندهم شوية خبره. السلعة سقمت لنا واحد 3 ملايين، بين القماش هذا وبين هذا القماش مع تاع ال rideau مع l'organza. Bon، يجي زيما هكا، يجي مطروح. بالمخاد نتاعو، يجيو زوج مخاد من هنا وفي الوسط تجي هذا المخدة. هذه ثاني قماش في قماش تاع الكمخه، المتر تاعو حتى هو 350. درنا منه زوج مخاد. هذه هي يعني اللي راح ديروا في بيت القعاد مع زوج كنابيات تاع في ال bois rouge acajou. عندهم ال rideau تاعهم. من بعد ان شاء الله كي نفرش ونصور نعطيكم صوره. هذوما الحافات لمسه شرقية مطروزين، هذا نقولوا له التارزي بالمخاد نتاعهم. هاهم المخاد يجيو حتى هما في يجيو حتى هما في بيت القعاد. OK، هنا التفريشه الاولى تاع العروس، كي نديرو couvre canapé، couvre-lit يجي في ال blanc، هذوما les coussins تاعو. من بعد ان شاء الله نصور لكم السرير كيفاه كان، d'accord. شوفوا هنا معايا البنات، هذوما خدمناهم في قالمه مطارح الحافات بالكمخه. هذه تجي ديما في الكمخه، الكمخه في النص، هذا هو الموديل اللي خرج جديد. ومن هنا يجي في القطيفه، هنا القماش اللي من لورا راح يجي في الموسلين. نديرو لهم des poufs هذا نتاعهم، درت لهم ثلاثة parce que des fois تكرهي حتى من قاعد في ال fauteuil ات ولا تحبي جلسه مريحه، جلسه عربية، خاصة في الصيف ما نلقاوش كيما البساطات des poufs simples. Bon، هذوما الزرابه راح ننصح العرايس المقبلين ان شاء الله على الزواج، jamais jamais تشري زربيه ثقيلة. درناها الغلطة هذه من قبل وتعبنا فيها بزاف. خلاص، شوفي اختي، الشي اللي يريحك، الشي اللي يخليك مرتاحة باش تكملي قضيتك بالخف. هذوما des moquettes وزرابه يكونوا خفاف، تلميهم ليه ليه، تسيقي دارك بالخف، تنفضيهم، ديري لهم l'aspirateur، كل كيما تحبي، واش كان عندك متوفر. علاه تروحي تجيبي زربيه توزن اكثر منك وتبقاي تعافري فيها؟ هاي هذه نهزها بيد واحدة، ها même هذه تاع بيت القعاد هاي خفيفة. هذوما tapis تاع ال couloir، هذوما تاع ال chambre خفاف. انا نشفى كي كنت في عرسي رحت درتهم، قسما بالله يوزنوا القناطه، لا نجي ننفضهم لا نجي نغسلهم، نتعب نتمرمد معاهم بزاف. خلاص non، دركا شوفوا الحاجة اللي تخرج عليكم، الحاجة اللي تجيكم ساهله، ما تبقاوش تحوسوا غير على عباك. كي تدخلي من بعد في حياتك اليومية تنساي هذيك تاع الناس يشوفوا حاجة شابه، حاجة لوكس، حاجة، تنساي الحوايج هذوك كامل يروحوا. تعودي في حياتك اليومية تحوسي على الحاجة السهلة، الحاجة اللي راح تعاونك، الحاجة اللي راح تنقص عليك مجهود. ديما تبذلي مجهود على انه يكون انك تبذلي اقل جهد في اقل وقت، هنا باش تكوني انسانه وربة بيت ناجحة. Bon، نرجعوا هنا مع بعضنا. المنظمات هذو كانوا هايلين بزاف خلاص، ونشكروا الناس اللي تواصلنا معاهم، command يناهم، يعني وصلت la commande في اقل من 24 ساعه، يعطيهم الصحة وبعثت لهم الشكر. هنا command ينا 10 ب600 الف. علاه ما بقاش هذيك ديري la valise تاع الكرتون وديري، non، ماذا بك حاجة تنقصي عليك الخدمه. حنا العروس تدخل من نهار تبدا تتعب في chambre تها وتنحي في هذوك الكراتون non، هذوما واجدين، وجدتيهم في دارك بعد وخدمتيهم، توصلي طول تحطيه في البلاكار نتاعك. هذا couvre-lit، ديري زوز مخاد و couvre-lit تاعو. نزيد ننصحكم نصيحه، عندنا la ouate ال fibre، ما تشريش la ouate ال normale، اشري ال fibre. وال fibre حتكون 2 كيلو ب50 الف. عليها chaque fois تبقاي تتمرمدي ملي تحبي تبدلي تفريشه على تفريشه تاع السرير، تولي واش تروحي ديري؟ تعاودي تنحي الغلافات هذوك تاع المخاد وتعاودي تزيدي تعاودي تغلفي المخاد وتولي تكودك. Eh ben واش ديري على 50 الف؟ ما عندها واش راح دير 2 كيلو، راح يديروا لك زوز مخاد. 2 كيلو ب50 الف راح ديري زوز مخاد. Eh ben واش ديري انت؟ اذا فرشتي التفريشه الاولى تاع السرير نتاعك، يومين ثلاثة تحبي تبدلي، ليه ليه تعاودي تشمسيهم ولا la housse هذوك هما يتغسلوا هما وال drap. بقات ال couvre-lit ماكش حتغسليها chaque fois، تروحي تنشريه على الشمس هو والمخاد، تطبقي ترديهم في ال couvert نتاعهم وتجبدي هذوم هكا واجدين، ما تزيديش تعاودي تنحي الغلاف وتعاودي تحشي المخاد. غلافاتك مخادك محشيين واجدين. حنا نسهلوا لكم على قد ما نقدروا، parce que البنات تاع درك ما نكذبوش، حنا ديما غلبانين، ديما تكودهم الحاجة. هاي هكا واجده، واش راح ديري؟ تحطي غير ال couette نتاعك مع زوز مخاد واجدين وتفرشي la housse. نفس الشيء التبديله هذه، نفس الشيء لهنا، نفس الشيء هنا. هذوما كامل تبديلات تاع العروس كي ديرهم في السرير نتاعها. من بعد عندنا ان شاء الله كي يجينا الضيف، ماشي تعطي له حاجة مثلا n'importe quoi، مخده، couette، هاك غطا ورقد. Non، ها واش درنا للضياف، ان شاء الله ربي يجيبهم على خير. نديرو drap مع la housse نتاعو مع المخدة و couette. اذا جانا في الصيف هاو عنده ال drap تاعو، اذا كان في الشتاء هاي ال couette، وتكامل تكون كامل série مع بعضها. درنا حساب حنا على اربع ضياف، ان شاء الله يكونوا ما اكثر، نتوما تقدروا ديروا ما اكثر. هنا كيفاش les couettes هذو ما شريناهمش، parce que كي تحبي تشري. تشريهم حاجة عيانه، تشري حاجة من هنا القماش نتاعو يكون عيان تاع النيلون، ما تكونش مريح وما يكونش يعني مليح خلاص. واش درنا هنا؟ شريت القماش، المتر راهي ب25,000، بصح هو جا في الكتان، جا ما يعرقش، ما يسخنش مليح، ما يفسخش la couleur تاعو. وتشري المتر تاع la ouate، لا، المتر تاع la ouate حتكون ب50,000. هنا نحتاج متر ونص في ال couette parce que تاع فرد بلاصه، نحتاج متر ونص، متر ونص مع اللي يكون هذه الوجه تاع ال couette، la façade الاخرى تكون في ال uni rose frette، وهنا مثلا تكون في الشانيل، d'accord. الطريح سقامني 50,000. ها شحال سقامت لي؟ يعني كون طلعوا الحسابات تلقايها très moins chère على واش راكي حتشريها واجده، في نفس الوقت حتكون bien présentée وتكون مريحه اكثر، plus confort على الاخرى، ما تكونش تعرق، ما تكونش ما يفسخش la couleur نتاعها، تكون هايله. et ben كل ضيف نديروا له زيما هكذا. هذه وعندنا هذه ثاني، هاي كيفاش ال vert، تكون la housse في ال uni مع وال drap مع يكون مع وجه ال couette، d'accord. هذايا تاع العروس، زوج بلايص حتى هو، ربع مخاد، زوز simples وتاع الرقاد وزوز يكونوا زي تاع ال couette ب la housse نتاعهم، بال drap وبال couette. ممكن ما وريت لكمش كل شيء في ال détail، حنا حبيت نوري لكم حاجة برك ناكدها ليها ونختم بها هذا الفيديو، هو هذا السني. نصيحتي لكم، السني هذا لقيتو يتباع ب5 ملايين. تبعوا معايا مليح parce que انا كي ننصحكم ننصحكم من قلبي وراكو كي خواتاتي. هالسني هذا ب5 ملايين، علاه تمحني روحك وتعبي روحك وتروحي تشريه ب5 ملايين؟ اكيد ماماك عندها واحد قديم، صح؟ راح تبعثوا. انا ننصحكم بقسنطينه، ما تبعثوا حتى البلاصة بلاش قسنطينه. هذيك هي بلاد النحاس، هذيك هي بلاد القفطان، بلاد الفرقاني، بلاد الفرقاني plutôt، ماهيش بلاد القفطان، فرقاني ونحاس. تروحوا لقسنطينه. هنا بعثتوا لقسنطينه، خدمتوا، enfin الراجل اللي كي نمدلو تاع النحاس اللي في بلادنا هو اللي يروح يدي يوصل في قسنطينه، ماشي تتعبي نتيا، هو اللي راح يتواصل معاهم. عاود خدموا وعاود داروا هكا في ال doré هكا برك ب700,000، d'accord. وهو يتباع لبرا هك في الحانوت ب5 ملايين، وقسما بالله لا تلقاه بالثقوليه هذه ولا تلقاه نحاس حر كيما تاع بكري. هذا نحاس، هذا السني هذا جابته ماما في الشورى نتاعها، يعني عنده اكثر من قرابة 40 سنه، بصح في الصح نتاعو، في النحاس الحر نتاعو، والله ما تلقاه كيفو لبرا. اللي لبرا كامل قصدير ويقول لك ب5 ملايين. et ben ها واش ديري اختي؟ شوفي تاع ماماك، تاع جداك، تاع خالتك، واذا ما كانش تشري من برا، تشري من برا. الحسيد تاع البيع هذاك يتباع ب 200,000، 300 au maximum، تكملي تزيدي تخدميه انت ب 700,000، راح تتحصلي على هذه النتيجة المبهره. نتمناو لهنا العروسة تاعنا والكل عرايس، وربي يهنيكم وربي يسعدكم. ان شاء الله نكون اني وفيت بوعدي، اني صورت لكم الشورى كما طلبتوا مني. نتواصلوا ان شاء الله في فيديو قادم. العقوبة كل اللي مازال، وربي يهنيكم، تبقاو على خير.